بياتس. في أحد الأيام قررت القطة أن تقدم عرض سيرك خاصاً بها. أنا سأقدم عرضاً على الدراجة، وأنا سأمشي على الحبل اليوم. سأكون المهرج، وأنا سأقوم بالخدع. خدع سحرية. سأقوم بدور المهرجة على الحبل. كاب كيك ستقوم بهذا الدور، ولا يمكن لقطين أن يمشيا على حبل واحد، فقد يصطدمان ببعضهما. ماذا علي أن أفعل إذن؟ كاندي، يمكنك أن تساعد سماتش في عرضه السحري. سماتش يهوى إخافة الجميع، وأنا لن أخرج حشرة أو شيئاً مقززاً من القبعة السحرية. حسناً، أعرف ما ينقصنا. نحتاج مروض حيوانات. يمكننا القيام بهذا الدور. لنستعد لأداء أدوارنا. من المؤكد أن هذا العرض سينجح. هذا رائع. نحن الأفضل، نحن الأفضل، نحن الأفضل. قبل أن أصبح مدربة حيوانات سأروض حيواناً ما. هاي، اقفز داخل هذا. ولكن العصفور كان مشغولاً جداً. اقفز هيا. الخلد كان خائفاً جداً، والحلزونة كانت بطيئة جداً. هيا فقط اقفز خلالها. يبدو أن جلسة التدريب على أشدها. لا شيء أقوم به يجدي نفعاً. إنني مدربة فاشلة. حسناً، يمكنك تدريبي أنا. وضع الأب قلنسوة معطفه الشتوي وتظاهر بأنه حيوان متوحش. هيا اقفز بسرعة داخل الحلقة يا أبي. هيا اقفز. هاي، لماذا لا تنفذ ما أقوله لك؟ إنني مدربتك. لا تهرب مني. إذا لم تفعل ما آمرك به فسأعاقبك بشدة. هيا عد إلى هنا بسرعة. هل لدينا حيوان متوحش هنا؟ إنه متوحش جدا أمي. إنه لا يتوقف عن الهرب مني. حاولي أن تكوني صديقة له. أجل. ولكن كيف؟ لا يفهم شيئا مما أقوله له. حسناً، إنه يفهم شيئين اثنين، إنهما الحب واللطف. عندي فكرة رائعة حقا. سأظهر له بأنني أحبه. هذا ما سأفعله. هيا اقفز. عندما عاملته بلطف بدأ الأب الأسد يقفز داخل الحلقة، وهكذا أصبح عرض الحيوان المدرب جاهزاً. الآن اقفز. شكراً لكم جميعاً. إلى اللقاء. نحن الأفضل، نحن الأفضل، نحن الأفضل. هكذا تعلمت كاندي من والدها أن أفضل طريقة لتعليم أي أحد تكون باللطف والحب.